بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنحمد الله تبارك وتعالى ونشكره أن من علينا بهذا اللقاء الطيب المبارك في هذا اليوم الأربعاء 15 من شهر شوال من عام 37 و400 وألف، لمشاركة إخواننا في هذه المدينة، مدينة برمنغهام، في افتتاح هذا المسجد المبارك، مسجد الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه. فالحمد لله والشكر له، ثم الشكر لقيادة المملكة العربية السعودية، خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده وسمو ولي عهده، الذين يكنون لكم المحبة والتقدير، وبلغونا وأئمة الحرمين وعلماؤها ومدرسوها بنقل السلام إليكم وتحياتهم ودعواتهم، لأن هذا اللقاء لقاء أخوي مبارك تحفه أرجاء الإيمان ونسائم الإسلام التي تجمع المسلمين على اختلاف بلدانهم وأقطارهم وألسنتهم، تجمعهم على كلمة التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله. فننقل إليكم تحيات إخوانكم في مكة المكرمة والمدينة النبوية المنورة، ودعواتهم الصالحة لإخوانهم في مدينة برمنغهام، ولا سيما للقائمين على هذا المسجد الشيخ تصور الحق والإخوة العاملين معه، الذين أسهموا في بناء هذا الصرح الإيماني العتيد وهذه القلعة الإيمانية التي تنطلق منها العقيدة والإيمان والخير، وتقام فيها الصلوات، وتنطلق منها الدروس العلمية في تحفيظ كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلجميع الحاضرين هذا الجمع المتميز المبارك، نحن مبتهجون وسعداء غاية السعادة بهذا اللقاء الإسلامي الكبير في مدينة برمنغهام في افتتاح هذا المسجد المبارك، مؤملين أن يكون هذا اللقاء لقاء تاريخيا تحفه معاني الرحمة والمودة والأمن والأمان والسلام للناس جميعا القاطنين في هذه البلاد، الذين نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياهم إلى ما يحبه ويرضاه. أيها الأخوة الكرام، نلتقي في هذا المساء المبارك في افتتاح هذا المسجد العظيم الذي سيكون له بإذن الله الأثر البالغ في هذه المجتمعات، لأن المساجد لها مكانتها العظمى في دين الله تبارك وتعالى. يقول الله عز وجل: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ويقول سبحانه: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال. الآيات. والنبي عليه الصلاة والسلام كان أول عمل عمله يوم وصوله مهاجره المدينة المنورة أن قام ببناء المسجد. وخير زمان قمت فيه وحلية تحليتها ذكر الإله بمسجدي، مما تواتر حديث من كذب ومن بنى لله بيتا واحتسب. من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. فهذه المساجد لها مكانتها العظيمة. أولا، هي قلعة من قلاع الإيمان والتوحيد والعقيدة، ينادى فيها: الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله،
حي على الصلاح، حي على الفلاح. هذه هي دعوة الحق، هذه الكلمات العظيمة التي تجمع بين شرف الربوبية والألوهية وشرف النبوة والدعوة إلى الصلاح والدعوة إلى الفلاح. كل هذه من معاني الإسلام ومعاني بناء المسجد في الإسلام. الإسلام يجمع المسلمين، البناء المسجد يجمع المسلمين على اختلاف مذاهبهم وعلى اختلاف مشاربهم ولغاتهم، العربي والعجمي والأبيض والأسود، كلهم يمثلون حقيقة هذا الدين في اجتماع في بيوت الله تبارك وتعالى. إن هذه الحقيقة الإيمانية في جمع كلمة المسلمين في بيوت الله ينبغي أن تكون منطلقا لاجتماع كلمة المسلمين على الكتاب والسنة، والحذر من التفرق والاختلاف. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، وأن يكون الجميع متحلين بوسطية الإسلام واعتداله. وكذلك جعلناكم أمة وسطا، وأنهم إخوة فيما بينهم، تحفهم الرحمة والرفق والتعاون على البر والتقوى، بل ومع غير المسلمين. وقد سرنا ما سمعنا من كلمة عمدة هذه المدينة وكلمة عضو الاتحاد الأوروبي من تأكيدهم وترسيخهم هذا الاجتماع وبناء أهمية هذه الأماكن العظيمة، وما ذلك إلا من منطلق القواسم المشتركة بين المسلمين وغيرهم. فشريعة موسى وعيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم كلها شرائع الحق والعدل والأمن والسلام والوئام. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. فالمسلمون عبر الأمصار والأقطار هم دعاة خير وأمن وسلام ووئام وتعايش وحوار وتسامح فيما بينهم وبين غيرهم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين أن تبروهم ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. والنبي عليه الصلاة والسلام بعث رحمة للعالمين كلهم، مسلمهم وغير مسلمهم، مؤمنهم وكافرهم، عربيهم وعجميهم. وهكذا كانت دعوته عليه الصلاة والسلام بالرفق والحكمة والموعظة الحسنة، وقولوا للناس حسنا، والتعامل الحسن مع المسلمين وغير المسلمين. شكرا يا أيها الإخوة المسلمون. من أشد ما يعاني منه المسلمون اليوم ما يعرف بظاهرة الإرهاب، وما ذاك إلا لجهل بعض الناس بحقيقة دينهم الذي يدعو إلى حفظ الدين والنفس والعقل والعرض والمال، هذه الضرورات الخمس التي حافظت عليها جميع الشرائع السماوية، لا سيما حفظ النفس وعدم الاعتداء على الناس وعصمة الدماء المعصومة وعدم سفك الدماء أو العنف أو التعريض حياة الناس للخطر أو لكل ما يزعزع الأمن. فينبغي على المسلمين أن يفهموا حقيقة دينهم وأن يحافظوا على الدماء المعصومة وأن يكونوا دعاة خير وأمن وسلام في مجتمعاتهم، وأن يحافظوا على الأنظمة والقوانين التي لا تخالف الشريعة وإنما تهدف إلى مصلحة المجتمعات والأفراد واستتباب الأمن والاستقرار والرخاء والعيش برقي ونماء وازدهار. والمسلمون دائما في كل المجتمعات التي يعيشون فيها عبر التاريخ كانوا مصدر خير وأمن وسلام
ولم يكونوا يوما مصدر إزعاج ولا عنف ولا إرهاب، وإنما ذلك في الحقيقة جهل من بعض أبناء المسلمين الذين هانت عندهم الدماء المعصومة. والله يقول: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وليس ذلك في حق المؤمنين فقط، بل في حق كل نفس معصومة. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. وينبغي على المسلمين أن لا يغتروا بمثل هذه الأفعال النشاز والتصرفات الشاذة المخالفة لحقيقة الدين أيا كان موقعها في العالم. ثم ينبغي ألا يجمع بين الإسلام والإرهاب، وألا يظن بالإسلام والمسلمين أنهم إرهابيون، وإنما هم مسلمون معتدلون، ومن أخطأ فإنما يكون خطأه على نفسه وبسبب جهله لدينه. إن الحرص على الأمن والسلام في كل مكان مسؤولية المسلمين وغير المسلمين، مسؤولية الناس جميعا، والمسلمون أولى أن يعنوا به، فهم دعاة الخير والأمن والسلام. ويسرني ما سمعت من أخي الشيخ تصور الحق من حرصه وتأكيده على أمن الحرمين الشريفين وقدسية الحرمين الشريفين، وأن العمرة والحج والزيارة لا مكان فيها إلا للبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. لا مكان فيها للشعارات السياسية ولا للنعرات العنصرية ولا للشعارات والمظاهرات والمسيرات والسياسات، وإنما هي عقيدة وعبادة لله تبارك وتعالى وحده لا شريك له، فيؤكد على هذه المعاني المهمة فيلتزمها المسلمون في الحرمين الشريفين وأينما وجدوا وحيثما حلوا في مكان من العالم، فهم دعاة خير وأمن وسلام حريصون كل الحرص على النماء والإعمار والازدهار، وحريصون أيضا على أن يكونوا دعاة خير وأمن وسلام ومحافظة على النظام بكل ما يحقق المصالح ويدرأ المفاسد والأضرار. أيها الإخوة الكرام، سرني كثيرا أن هذا المسجد المبارك أطلق عليه اسم الصحابي الجليل الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وما ذاك إلا لاستشعار القائمين على هذا المسجد المبارك مكانة صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى فيهم: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقال: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، فوالله لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. ولا سيما آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين قال الله فيهم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. الإمام علي رضي الله عنه وفاطمة الزهراء والحسن والحسين وذرياتهم آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وآل عقيل وآل جعفر. أهل السنة والجماعة هم أولى الناس بآل بيت رسول الله عليه الصلاة والسلام، فهم يحبونهم ويوالونهم ويحبون سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وآل البيت وسائر الصحابة رضي الله عنهم. فأمير المؤمنين علي بن أبي طالب ابن عبد المطلب الهاشمي القرشي الذي ولد قبل البعثة ب10 سنين، وكان أول من أسلم من الفتيان، وهو ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال له النبي عليه الصلاة والسلام:
ألا ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى غير أنه لا نبي بعدي. وكان رضي الله عنه من أصحاب العلم والفقه في الدين ومن أهل القوة والشجاعة في الحق. بعثه النبي صلى الله عليه وسلم إلى أهل خيبر داعية إلى الإسلام وفاتحا لها، قال إنك تذهب إلى أهل خيبر لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يفتح الله على يديه. فأصبح الناس يدوكون ليلتها أيهم يرجو أن يعطاها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أين علي بن أبي طالب؟ فقالوا هو يشتكي عينيه. فدعاه النبي صلى الله عليه وسلم فبصق في عينيه فبرأت كأن لم يكن بها وجع، ثم قال انفذ على رسلك وادعهم إلى الإسلام، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. وهذا فيه بيان أهمية الدعوة إلى الله ومكانتها والأجر العظيم الذي يترتب على الدعوة إلى الله ودخول الناس فيها. فانطلق رضي الله عنه إلى خيبر ودك حصونها بإذن الله وفتحها مرددا أنا الذي سمتني أمي حيدرة كليث غاب كريه المنظرة أسلكم في السيف سل السندرة من قوته في الحق ونصرته لدين الله تبارك وتعالى. ومن مواقفه في العلم والفقه أن عمر رضي الله عنه لما جاءته امرأة حملت ووضعت ل6 أشهر هم برجمها رضي الله عنه، لأن هذه المدة مدة قليلة والمدة 9 أشهر. فلما سأل علي رضي الله عنه قال له الله عز وجل يقول وحمله وفصاله 30 شهرا. 30 شهرا اقسمها 24 شهر سنتان مدة الرضاعة، كم يبقى؟ يبقى 6 أشهر أقل مدة الحمل. وهذا من فقهه رضي الله عنه. فقال عمر رضي الله عنه قضية ولا أبا الحسن لها. قتل رضي الله عنه على يد الخوارج المارقين، قتله عبد الرحمن بن ملجم سنة 40 من الهجرة وهو خارج لصلاة الفجر. وهذا دليل على شر الخوارج، حملة السلاح على المسلمين والخارجين على جماعتهم وإمامهم. ورثاه أهل الأدب بمرثية منها مرثية أبي الأسود الدؤلي التي يقول فيها ألا يا عين ويحك أسعدينا ألا ترثي أمير المؤمنين. رضي الله عن علي بن أبي طالب وعن سائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأنتم أحفاد علي وأحفاد الصحابة تقومون بالدعوة إلى الله بالحكمة والرفق والموعظة الحسنة والمجادلة بالتي هي أحسن. أهل السنة والجماعة هم أولى الناس بصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبآل بيته، وليس الرافضة الذين يزعمون أنه لا ولاء إلا ببراء. فهم يتولون آل بيت رسول الله لكنهم يتبرؤون من أبي بكر وعمر وعائشة رضي الله عن جميع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا غرو، فالقوم عبر التاريخ ولا زالوا إلى اليوم يبثون طائفيتهم وعداوتهم للحرمين الشريفين وللمسلمين ولأهل السنة والجماعة. ونحن ينبغي أن نكون دعاة إلى الحق وإلى الخير وإلى الكتاب والسنة وإلى حب صحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام كما كان على ذلك صحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام والسلف الصالح وخير القرون رضي الله عنهم. فلن يصلح أمر آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. أخيرا أكرر الشكر والتقدير للقائمين على هذا المسجد، ونتمنى لهم كل توفيق، وندعو لهم من مكة المكرمة والمدينة النبوية المنورة، وأن يجعل الله هذا اللقاء والاجتماع اجتماعا مرحوما،
وأن يجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، وأن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يوفق من بنى هذا المسجد بأن يبني الله له بيتا في الجنة وساهم فيه وافتتحه وشارك المسلمين هذه الفرحة الغامرة. الحقيقة أن برمنغهام اليوم تعيش فرحا عظيما وفتحا كبيرا في افتتاح هذا المسجد، ونؤمل فيه إن شاء الله الخير العظيم. فأهل برمنغهام الحقيقة زندباد زندباد أهل برمنغهام ومسجد علي بن أبي طالب زندباد، والشيخ تصور الحق زندباد، والحاضرون جميعا زندباد. وفق الله الجميع لكل خير. ومكة المكرمة والمدينة المنورة زندباد زندباد زندباد. وصلى الله على محمد وآله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. जो आप लोग जिस प्यार और मोहब्बत के साथ यहाँ पर हाजिर हुए और जिस अकीदत और एहतराम के साथ आप लोग तशरीफ फरमा हैं, उसके लिए आपका भी शेख ने शुक्रिया अदा किया और कारी साहब का भी अपनी ज़बान में जो शुक्रिया अदा किया उसके तर्जुमे की तो ज़रूरत नहीं होगी, जो सब आप समझ गए। तकबीर तकबीर तकबीर। शेख मुजरीब शेख खानताज جزاكم الله.